الله احيانا يمنع المطر بسبب واحد، ويسقي الامة المطر بسبب نملة. سليمان عليه السلام خرج يستسقي مع قومه، فلما مر وجد نملة مستلقية على ظهره ورافعة رجليها الى السماء، فما ان وصلنا الى المصلى الا وقد اغاثنا الله. اغاث الله امة بنملة. موسى عليه السلام كان يستسقي، فقال الله جل وعلا: يا موسى اني منعتكم المطر بسبب رجل بين ظهرانيكم قد عصاني. وقف موسى قال: يا قوم اني استسقيت ربي فمنعنا المطر بسبب رجل بيننا قد عصى الله فليخرج من بين اظهرنا. الرجال هذا درى انه هو المقصود صاحب المعصية، فرفع كفه بين الناس: يا رب اغفر لي وسامحني، ونزل المطر. استسقيناك واخبرتنا ان هناك رجل قد عصاك، منعنا المطر بسبب. قال: يا موسى اني اعطيتكم المطر بمن منعتكم به. قال: يا رب من هو؟ يا موسى قد سترناه وهو يعصينا، أنفضحه وقد طاعنا وتاب إلينا.